اليوم أيها الأصدقاء درسنا يتعلق بنموذج لاختيار مسار معين. هذا الزر الذي سوف نطلبه يفعل برمجة. هذه البرمجة تظهر لنا نافذة لاستعراض بحث عن مجلد. إذا حددنا مسار معين وطلبنا موافق، طبعا سوف نشرح هذه الخطوات، نرى النتيجة يقول لنا أنت حددت سي. أما إذا طلبنا ما ضمن السي وطلبنا موافق، نلاحظ أن الرسالة أتت أن سي 7 امتياز 7 سنوات داخل سيوس. هذه هي البرمجة. فإذا نحن الآن سوف ندرس الخطوات لكي نستطيع أن نظهر مثل هذه النافذة ونستطيع أن نظهر مثل هذه الرسالة. في بادئ الأمر البرمجة مثل ما لاحظنا أنها تبدأ بسطر وتنتقل إلى برمجة أخرى. إنها البرمجة رسالة، إذا ممكن حدد المسار. هذه هي الرسالة التي تنتقل إلى البرمجة الخاصة بجيت دايركت. أما في الأسطر البرمجية ما قبل ما تم تسجيله، إنها عبارة عن برمجيات خاصة لتعالج ما نحن نطلبه. هذه برمجات تسجل في بداية البرمجة ومن ثم نستطيع أن نستفيد منها داخل البرمجة. لنبدأ خطوة في خطوة. نلاحظ أن عندما نضغط الزر تبدأ البرمجة في هذه الرسالة وتظهر لنا الأسطر التالية التي تأخذ قيم وقيم. والآن نلاحظ في هذا السطر يتم إظهار النافذة. هذه النافذة تعرض لنا ما نحن نطلبه، وبذلك تم تخزين الإكس أرقام مبرمجة. أما الباث الآن سوف تأخذ مجال الباث تغيرت إلى فاصلتين علويات. أما الآر تأخذ مجال للآر الذي يقول سي نقطتين شرطين. أما يوجد هنا مربع صغير. هذا المربع الآن سوف نتجاهله وسوف نزيله. يقول إذا الآر كان فيها السي نقطتين داش والمربع، هنا هذه البرمجة يتم إزالة. الآن سوف نرى يتم إزالة المربع. يقول هنا يوجد هذه البرمجة تقول أنه أين موجود المربع، رمز من رموز غير مرغوب فيها لكنها تأتي برمجيا. وهنا يتم الذهاب إلى هذا الرمز واستئصاله. لنلاحظ الآن تم الحصول على المسار من دون المربع، وبذلك انتهت البرمجة ويتم عرض النافذة. نحن غير مخولين في البرمجة الأولى لأنها خاصة بتجهيز لاستعراض ما تم شرحه. نلتقي في درس جديد ومعلومة جديدة بأمان الله. إلى اللقاء.